هذه الطائرة اختفت في السماء وهبطت بعد 30 عاماً، لكن ما وجدوه في الداخل صدم العالم بأسره. أقلعت الطائرة من برلين في عام 1960 مع 140 راكباً، وكانت وجهتها بوسط. كل شيء سار كما هو مخطط له، حتى حدث شيء لا يصدق، شيء سيغير مصير الجميع على متن تلك الطائرة. فجأة اختفت الطائرة من على شاشات الرادار. حاولت السلطات بكل الوسائل العثور على الطائرة، ولكن لم تتمكن من ذلك. بعد 5 أشهر من البحث، خلص المحققون إلى أن الطائرة قد تحطمت في البحر دون أن تترك أثراً. قامت شركة الطيران بتعويض عائلات الضحايا واعتبر القضية مغلقة. ومع ذلك في عام 1990 بالضبط بعد 30 سنة حدث شيء لا يصدق. رصد مراقبو الطيران في بوسط شيئاً غريباً للغاية على راداراتهم. بقدر ما يبدو الأمر لا يصدق، كانت الطائرة التي اختفت قبل 30 سنة، ومع ذلك عندما هبطت الطائرة ما وجد في داخلها ترك الجميع